انفال قال باللي فرنسا ما استعمرتش المغرب لأن المغرب دولة عريقة، واستعمرت الجزائر لأن الجزائر ما عندهاش تاريخ. كلام صنصال، ها واش قال صنصال؟ فهمتوا واش قال صنصال؟ اللي رافقتوه اليوم للمطار وركب. وانا راني نستنى مكتاش يخرج دوكا، يبرى شوية يداوي ويخرج في التلفزيون يدير اول لقاء، وان شاء الله يكمل كيما كان، يصنصلكم، يضربكم الى حب ربي، يبين للعالم القيمة تاعكم واش تسواو حقيقة. لاني انا اليوم غاضب، انا غاضب، غاضني الحال، لانه الا ما تكلمناش حنا بهذه القوة، قولوا لي لما تكلمناش حنا شكون اللي راح يتكلم على المعتقلين؟ لانكم انتم ما تلعبوش لعب صافي، لانكم خونه ومشي وطنيين. ولما تكلم تبون على خاين الدار، انتم هما خونه الدار كلكم اللي راكم حاكمين النظام هذا، لانكم غلقتوا كل كلمة على الجزائريين في الداخل.